هذا السلام السلام عليكم. عليكم اخوتي، عاود هجموا علينا هنا في الدار، هنا في الاستعمار. هجموا علينا، تلقاو على شيبانيه، بغاو يضربوها، بغاو يضربوها. مستعمرين الدوري صوالحي. استعمرونا يا خويا. ولدي وضربوه قدامي، حسبنا الله. قدامنا في دارنا ضربوه، في دارنا. ونعم الوكيل. جماعه، partagez، هذا استعمار يعيطونا. partage، داو لي PC الخطره الاولى، عاود داو ال PC تاع ولدي الصغير، وداو لي تليفوني. يا عباد الله، يا عباد الله، وسبوني وقالوا لي حتى انت نديك الا تنوضوا نوضوا. شوف غير انا ولادي اللي نمشيو، انتم ما تمشيوش. يا عباد الله، نوضوا هضروا، نوضوا هضروا على حقكم. علاش هضر ولدي؟ هضر عليكم، هضر على الطرقان، هضر على الشباب اللي ماشي راه يخدم. وانا على ما شكرت هضرت على نفس الشيء. انا حقي دبلوماسي كمواطنه نهضر. حقه يهضر، علاش جيتو ديتوه؟ الدستور واش يقول؟ الدستور واش يقول؟ هذه ما خليتوش، راه مريض السيد. الدستور يقول، الدستور يقول كيما تعجبك حاجه هضر. يقولوا لنا ما تهضروش، حنا مستعمرينكم وما نهضروش وندير لكم. يضربونا في دارنا، يضربونا في دارنا، في دارنا يضربونا. بغى يضرب ما ويضرب خويا في دارنا. هذه دولة، انتم دولة. وداو داو PC الاول وعاود داو ال PC الزاوج. انا داك ال PC portable تاع ما داوه ال portable، ما خلاو تا portable في الدار. مزيان خبيت عليهم تليفون، راني نقولها عاود دوك يجيو يديو لي تليفون. بقات عندكم يا عباد الله، بقات عندكم. حنا تحقرنا، تحقرنا وتضربنا، بقات عندكم. حسبونا الله ونعم الوكيل، حسبونا الله ونعم الوكيل.